السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ مراد إدر، فيديو جديد اليوم تكملة لوحدة لا فيسكاليتي. كما كتعرفوا وعدتكم على أنه غادي ندير لكم إن شاء الله فيديوهات في الفيسكاليتي على القناة ديالي اللي هي طالب بالميمي، فيديوهات اللي هما جداد يعني سولون يعني لا لوا دو فينونس اللي هو ديال 2021 نورمالمون، يعني غادي نواكبوا يعني كاع لي نوفوتي اللي كاينين. تقريبا هذا هو الفيديو رقم الرابع ولا رقم 4 عفوا في لا فيسكاليتي. اليوم غادي نهضروا على البروراتا. من بعد ما هضرنا على شابيتر انتروديكتيف، هضرنا على التيفيا شنو هي، هضرنا على لو شون دابليكاسيون ديالها، وثاني شي هضرنا على لاسيست فيسكال. اذا قبل ما نطرقوا لحاجه اخرى اللي هما لي ريغولاريزاسيون، نهضروا على شي حاجه اللي سميتها لو بروراتا كما كتشوفوا في العنوان ديال الفيديو. بروراتا، لو بروراتا في لو دومين فيسكال هو واحد كما كنقولوا واحد كوفيسيون ديال لا taxation permet de calculer les droits de déduction ديال لا TVA، خصوصا الا كان لاسيجتي بارسيال. بمعنى قبل ما نطرقوا لهادشي اللي كتشوف فيه، يعني دابا انا كاونتربريز نقدر ندير بزاف ديال لي زاكتيفيتي كما شفتوا في لو شون دابليكاسيون ديال TVA. كاينين دي زاكتيفيتي اللي هما اوبليغاتوارمون امبوزابل، كاينين امبوزابل باغ اوبسيون، وكاينين اللي هما اكزونوري يعني معفيين. و اكزونيراسيون فيها نوعان، كاينه اكزونيراسيون افيك دروا دو ديديكسيون، وكاينه اكزونيراسيون سون دروا دو ديديكسيون، وكاينين دي زوبيراسيون اللي هما اورشون اللي كيكون عندهم كاركتير سيفيل ولا اغريكول. الوغ selon le principe de l'affectation de TVA, n'est déductible que si le bien ou le service acheté est affecté uniquement à des opérations imposables à la TVA. بمعنى إلا أنا كأنتربريز درت واحد l'opération d'acquisition ديال l'achat، ما محقيش نقول على أنني خاصني نريكيبيري TVA على هذاك الديبونس إلا إذا كان هذاك الديبونس affecté في les opérations imposables، يعني orienté à l'activité de l'entreprise اللي خصها تكون imposable. في لو كا كونترير non déductible. alors نتيجة لهذا الشيء اللي سمعتو غادي نهضروا على 3 ديال الحالات. هنا يا اما تكون عندي لا ديديكسيون توتال، يعني انا من حقي ريكيبيري تيفيا توتالمون على واحد شارج. علاش؟ حيتاش لاشا اي رياليزي باغ اون اوبيراسيون امبوزابل. انا شريت ماتيريال، خلصت الماء ولا الضو، انا درت واحد لا شارج اللي هو لي بالاكتيفيتي اللي هي امبوزابل، يعني داخله في لو شون دابليكاسيون امبوزابل، ماشي يعني اوبليغاتوارمون امبوزابل. هنا اي شارج درتو في هاد العمليه فراه انني خاص من حقي نسترجع تيفيا توتالمون. ثاني حاله اللي هي لا ديديكسيون نول، بمعنى انني ما محقيش نسترجع تيفيا. شنو هما الحالات اللي ما محقيش نسترجع تيفيا؟ ما محقيش نديكلاريها على واحد شارج إلا كان هذاك الشارج ولا لاشا اي رياليزي باغ اون اوبيراسيون اور شون ولا اكزونوري معفي، يعني اما يكون اور شون ولا اكزونوري. فاش كنقول اكزونوري بالضبط سون دروا دو ديديكسيون بطبيعة الحال، ماشي افيك دروا، حيتاش افيك دروا راه غير مسميه ديالو افيك دروا دو ديديكسيون يعني مع حق الاسترجاع. وعارفين انه نتوما مع حق الاسترجاع شرحت لكم في الريجيم سسبونسيف ولي زوبيراسيون اللي هما ديال ليكسبورطاسيون كيفاش كنسترجعوا تيفيا في هذا المجال. بالنسبه لهاد لا ديديكسيونيل يعني انني ملي كندير واحد لوبيراسيون اللي هي ما داخلاش في لو شون دابليكاسيون اور شون ولا اكزونوري سون دروا، انت كاونتربريز ما محققش ديكلاري تيفيا عليه، يعني ما محققش تريكيبيريها. انت شريتي تي تي سي، فعلا شريتي تي تي سي صافي انت تحملها حيتاش انت هو لي كونسوماتور فينال. دابا حاله اخرى، مثلا انا كندير بزاف ديال لي زاكتيفيتي، كندير اكتيفيتي امبوزابل، مثلا كندير الفونت ديال لي مارشانديز في المغرب، كندير اكتيفيتي ديال ليكسبور، يعني هذيك المارشانديز كنصدرها
ها هي ثاني اكتيفيتي. ثالث اكتيفيتي كنبيع دي برودوي بروميير نيسيسيت في المغرب، هذه كتسمى اكتيفيتي يعني اكزونوري سون دروا دو ديدكسيون، ها هي ثالث اكتيفيتي. رابع اكتيفيتي كنكري ديور لوكاسيون ديال لي زيموبل نو يعني ما مجهزينش، هذا كيتسمى كاركتير سيفيل يعني اور شون. اذا انا كندير ثلاثه ديال لي زاكتيفيتي، اربعه ماشي ثلاثه، اربعه. كندير اكتيفيتي امبوزابل، كندير اكتيفيتي اكزونوري افيك دروا دو ديدكسيون يعني ليكسبور، كندير اكزونوري سون دروا دو ديدكسيون يعني كندير البيع ديال لي برودوي بروميير نيسيسيت، وكندير لوكاسيوني يعني اور شون. 4 ديال لي زاكتيفيتي. انا اللي شريت واحد الماتيريال مثلا اورديناتور، اورديناتور، كنسيزي فيه لي زوبيراسيون اللي كندير في كاع لي زاكتيفيتي اللي خدام فيهم انايا. الا لاحظتوا هاد لورديناتور عنده واحد يعني ليكسبلوطاسيون ديالو اتر كومان يعني مشتركه بين جميع لي زاكتيفيتي، يعني ممكن نسيزي فيه لي زوبيراسيون اللي هما امبوزا و الا فوا اللي هما اكزونوري و الا فوا اللي هما اور شون. يعني هذاك لورديناتور بوحدو الا شريتو انا ممكن نستعملو في هاد لي زاكتيفيتي كاملين، اذا ولا عنده كاركتير كومان. واش انا الا شريت هاد الماتيريال بتي تي سي من حقي نديكلاري تي في توتال مع العلم انه الاستغلال ديالو ميكست؟ لا، هنا كيقول لك لا ما يمكنش. مثلا شريتو 100,000 درهم تي في 20,000 درهم، ما من حقك ترجع تي في كلها 20,000 درهم. علاش؟ حيت لاكتيفيتي اللي كتستعملو انت فيها ميكست ماشي نوتر ولا ماشي امبوزابل فقط. هنا في كيجي واحد المصطلح جديد اللي هي لا ديدكسيون اي بارسيال يعني غير جزئيه. سي لاشا اي utiliser à la fois une activité imposable et non imposable كتكون لا ديدكسيون بارسيال، واللي كتسمى بطبيعه الحال le prorata. Dans ce cas, on applique le prorata de déduction. Remarque, ملي كنهضروا على les activités imposables اللي هما obligatoirement هما exonérés avec droit. مثلا les ventes à l'étranger. Les ventes اللي هما réalisées en suspension de la TVA حتى هما. Par contre, l'activité اللي non imposable هما les opérations exonérées sans droit بحال les produits première nécessité و les opérations اللي هما hors champ. ملي انا كندير هاد ليزاكتيفيتي كامل الوغ خاصني نستخدم لو بروراتا باش الا شريت شي اشا وبغيت نسترجع عليه تيفيا كنستعمل ديك لو بروراتا. شنو هي لو بروراتا؟ كيفاش كتكالكولي الكالكول ديال البروراتا؟ لو شيفر دافير امبوزابل تي تي سي يعني اللي هو اوبليغاتوارمون امبوزابل، لو شيفر دافير اكزونيري افيك دروا دو ديدكسيون تي تي سي حتى هويا selon l'article 98 من le code général des impôts، زائد le chiffre d'affaires en suspension de TVA l'article 94 TTC، كلشي ديفيزي sur numérateur. numérateur هو هاد البسط يعني كنجمع الطوطال ديال البسط TTC كنحطو هنايا، زائد le chiffre d'affaires اللي هو exonéré sans droit de déduction l'article 91، زائد le chiffre d'affaires hors champ. إلا لاحظتو شنو كتعني هاد البروغاتا ولا يعني هاد الكوفيسيون؟ يعني في البوست شنو كاين لي زاكتيفيتي اللي هما امبوزابل، وفي المقام شنو كاين لا توتاليتي ديال لي زاكتيفيتي اللي كدير لونتربريز. الوغ شنو هي لو بروراتا؟ البروراتا واحد الكوفيسيون كي ريبريزونت لا بار ديال لاكتيفيتي امبوزابل ا بارتير من لاكتيفيتي توتال صافي. دونك كوريسبون واحد الكوفيسيون اللي كتقدر تكالكولي به البورسونتاج ديال لاكتيفيتي امبوزابل بارابور لاكتيفيتي توتال. يعني بحال اللي غتعرف نتايا لاكتيفيتي امبوزابل ديالك اللي كتخدم عليها شحال البورسونتاج ديالها، واش 70% من لي زاكتيفيتي ديالك هي اللي امبوزابل ولا فقط 40% ولا 50%. وهذاك البورسونتاج هو اللي من حقك تريكيبيري مثلا على داك الاورديناتور. يعني ديك 20,000 درهم ديال الاورديناتور ما غيريكيبيريش 100%، غيريكيبيري منها غير داك البورسونتاج ديال البروراتا. غومارك لو بروراتا ابليكابل او اوبيراسيون دو لاني ان، يعني كنطبقهم على لي زوبيراسيون اللي داروا في ان دابا داروا في هذا العام. ولكن شنو هما لي شيفر دافير اللي كيتكالكيلاو عليها ديال لي دوني ديال ان موان 1؟ يعني الا بغيت نحسب البروراتا ديال 2017 راه كنستخدم لي شيفر دافير ديال 2016. الا كان واحد لونتربريز اللي هي نوفيلمون كري الوغ البروراتا ديتيرميني دابري لي بريفيزيون، يعني كندير غير دي بريفيزيون، يعني بحال كنقولوا دي بريفيزيون شنو هما معناتها بالعربيه، يعني توقعات، يعني ما كيكونوش سو سون دي شيفر دافير اللي هما اكزاكت ولا غياب.
l'exploitation de l'entreprise, la déclaration des prorata doit être déposée avant le 1er avril auprès du service des impôts. Application. بغيت نحسب البروراتا ديال هاد l'entreprise. البروراتا ديال 2016. هاهي. calculer le prorata applicable en 2016. يعني هي l'application ديالها كدير في 2016. ولكن الكالكيل ديالها كيكون par les chiffres d'affaires ديال 2015. Vente aux marchandises au Maroc 2 مليون. اور تاكس بطبيعة الحال هاد دي زيليمون. هذا كيتسمى activité imposable. Vente marchandise à l'export يعني التصدير. هذا chiffre d'affaires اللي هو exonéré avec droit de déduction. هضرنا على هادشي في le champ d'application. Vente en suspension de TVA حاطة نيشان suspension de TVA. Vente de premier nécessite produit premier nécessite مواد أولية 800 درهم. يعني هذا vente exonéré sans droit de déduction. location ني 1,400,000 درهم. هذا chiffre d'affaires اللي هو hors champ. alors إلا لاحظتو غناخدو هاد المونطون زائد ليكسبور زائد سسبونسيون، هاد الثلاثه نضربهم في 1.2 باش يوليو تي تي سي، وغنقسموهم على التوتال ديال هاد لي شيفر دافير كاملين. كما كتشوفوا لي شيفر دافير امبوزابل هو دوك 2 مليون الاولى، وغنضربوها في 1.2. لي شيفر دافير اكزونوري افيك دروا دو ديكسيون نضربوها في 1.2. لو شيفر دافير اون سسبونسيون دو تي في ها المونطون ديالها نضربوها 1.2، ولا نجمعهم كاملين ونضربهم في 1.2 غيعطيني تقريبا 3 مليون و960 الف. غنزيد عليه لي شيفر دافير اللي هو يعني اكزونوري سون دروا دو ديديكسيون 600 الف درهم، هاي شتا 600 الف درهم. غنزيد عليه 1,400,000 درهم لوكاسيوني، هاي 1,400,000 درهم. هذا مقسوم على لا توتاليتي تعطيني 0.66 اللي هي تقريبا 66%. هاد 66% كيفاش غندير لها ولا كو سينيفي هاد 66%؟ انه لونتربريز هادي بالضبط ayant le droit de récupérer seulement 66% من les acquisitions ولا TVA récupérable على les acquisitions اللي هما ayant oriente vers les activités mixtes. الا كان واحد لا شارج اللي هو كيبان لي عنده كاركتير كومون راه ما غيريكيبيريش لا TVA كلها، غيريكيبيري غير 66% منها. باش تفهموا اكثر نكملوا. لاحظوا معايا l'entreprise في le mois juin 2016 a payé les achats suivants: achat de marchandises 155 الف درهم، achat de fourniture du bureau 12 الف درهم، les frais de mission 24 الف درهم، l'acquisition ديال الميكرو اورديناتور 10 الف درهم، l'acquisition ديال كاميون دو ليفريزون 300 الف درهم. كيفاش كنحسب تي انايا دابا ريكوبيرابل؟ هادو لي مونطون اور تاكس. اول حاجه خصني جوج اسئله: واش من حقي ريكوبيري تي، وثاني سؤال واش خصني ابليكي لو بروراتا. السؤال الاول اشاد مارشانديز، انا شريت المارشانديز، ها هي واش من حقي ريكوبيري تي؟ اشاد فورنيتور، فري دو ميسيون لا. الا لاحظتوا ديجا قلنا بانه لي فري دو ميسيون سون اكسكلو، لي فري دو ميسيون لي فري دو ريسيبسيون لي فري دو ديبلاسمون سون اكسكلو، يعني ما يمكنش ما منحقيش ريكوبيري عليهم تي. لاكيزيسيون ديال الميكرو اورديناتور ريكوبيري تي نعم. لاكيزيسيون ديال كاميون دو ليفريزون اي، يعني سو سون دي اوبيراسيون اللي هما لي بالاكتيفيتي، هذه فقط اللي ما خصنيش ريكوبيري. لاشا د مارشانديز 155 الف درهم فوق 20%. الا لاحظتوا ضربناها في هاد 100%. علاش؟ غنرجع. لاحظوا معايا لاكتيفيتي ديال لونتربريز كتبيع المارشانديز، كتبيعها في اومارو وكتبيعها في ليكسبور. هادو سو سون دي اكتيفيتي اللي نورمالمون امبوزابل، يعني ما كان يعني امبوزابل، ماشي ما كايناش ميكس هنا. الا لاحظتوا انا ملي كنشري مارشانديز غندير لهم يا اما غنبيعهم في المغرب يا اما غنبيعهم في برا، اذا ما محقش نديكلاري البروراتا، يعني غادي ريكيبيري لا توتاليتي ديال تي في، يعني ديك 20% كلها ديال تي في، لو طول تي في 20% ريكيبيريتها. كناخذ لو مونطون اور تاكس فوق 20% صافي، راه هي تقريبا 31. نجيو لفورنيتور دو بيرو. فورنيتور دو بيرو ستيلوات الوراقي الى اخره. اش كتلاحظوا؟ ستيلوات الوراقي راه ممكن نستخدمهم، الا شريت ستيلوات الوراقي ممكن نستخدمهم في لي فونت او مارشانديز، يعني في هاد لي زوبيراسيون ممكن نستخدم الستيلوات الوراقي هنا. الفورنيتور دو بيرو ممكن نستخدمهم هنا، ممكن يعني عندهم واحد كاركتير ميكس. داكشي علاش جينا ضربناها في 66%. اذا انا ما محققش ريكيبيري تي في توتالمون 100%، لا غير 66% اللي هي 1584. هذه هي التي في اللي محققين ديكلاري، حيت 66% هي اللي امبوزابل. داكشي الباقي راه نو امبوزابل، يعني ما حقيش نديكلاري.
الفخي ديميسيون ديجا قلنا اصلا تي في نون ديتيكتيبل. ميكرو اورديناتور غير قبيله قلناها الاورديناتور عنده لاكتيفيتي ميكس، يعني غنابليكي البروراتا. هاهي ضربنا في تي في 20% ابليكينا حتى البروراتا. اذا هذا هو لو مونطون ديال تي في اللي غنريكيبيرياني. لاكيزيسيون ديال كاميون دو ليفريزون، شريت واحد الكاميون ديال ليفريزون. لاحظوا معايا مزيان، الكاميون ديال ليفريزون نقدر نخدم به هنا، كندير ليفريزون ديال لي برودوي برومي نيسيسيتي، نقدر نخدم به هنا. اون فوا نخدم به في واحد لاكتيفيتي اللي هي نو امبوزابل و امبوزابل الا فوا، صافي يعني كاركتير ميكس، يعني خصني ابليكي لو بروغاتا. داكشي علاش ضربنا ب 20%، عاد ضربنا 66% اللي هي البروغاتا، عطاتني تقريبا 39600. من بعد كنجمع لي مونطون ديال لي تي في، عطاتني 73504. اذا هذه هي لا تي في ديديكتيبل، وهكا كنخدموا البروغاتا. اذا هنا غنتوقفوا في الفيديو ان شاء الله. كان معكم الاستاذ مراد يدير فيديو جديد على البروغاتا، نتمنى تكونوا استفدتوا. ما تنساوش بارطاجيو الفيديو مع لي زامي ديالكم، كومونتير زويون، فعلوا الجرس باش دائما يوصلكم جديد. مشاهدة ممتعة، الى اللقاء.